اذكر أسماء لبنات هي بالأصل أسماء الورد. ياسمين. ياسمين هاي. ياسمين. صح. برافو عليك. يا الله يا نصير. ياسمين أعلى احتمال. الآن من حقك إنه تروح ونجيكم بالسؤال نلعب وياكم لو تحوله على الدلو. ها نبقى على سؤالنا. انتو تفضل. يلا استاذ طارق. والاخت انتصار. نرجس. ها نرجس. خلينا نشوف النرجس. وبرافو. ووائل شيبين. عود. اذكر اسماء لبنات هي بالاصل اسماء للورد. شمس. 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 أقول لك شمس هي ورد يعني بالأصل الورد. لا لا لو ورد الورد يعني. قال ياسمين وقالت النرجس. وخلي نشوف رجاء. جاردينيا. الجاردينيا.